كاشان ميس قمر، مساء الخير، حياك الله. اطلالة ذهبية وانت اليوم في الهلال الذهبي بنسخه سابعه، حياك الله، مشتاقين لك زين جيت. وأنا مشتاقة لكم وسعيدة أشوفك شخصيا. الله يسلمك. لأن أنا شاركتك المنشور. شرف. شكرا على الإطراء الجميل وشكرا على الكلام الجميل، وأنا سعيدة اليوم أكون بس بالهلال بس الذهبي. لحظه، ارجع لي، ارجع ارجع. هاي شهادة اخذت من ميس قمر، هاي فركش فلشو. استاذه، الهلال الذهبي بنسخه سابعه، شلون تشوفين الاجواء؟ حيدر النعيمي تعرض لحملات تنكيل وحملات تسقيط على حد قوله، ولكن اصر على اقامه نسخه انضج من البقية. الكبير لا يسقط. كبير لا يسقط. طبعا حيدر النعيمي شهادتي به مجروحة. حيدر النعيمي الوحيد اللي نظم مهرجان أكبر من رائع، علم الآخرين شلون يسوون مهرجانات، علم الآخرين شلون يحتفون بالمبدع. فاليوم حيدر النعيمي أيقونة تحترم ويحسب لها ألف حساب، لأن هو مصمم المهرجانات الأول. فاليوم اللي يخلق بصمة جميلة يحتفى به. المفروض أني لما أسوي مهرجان آخر أحتفي بحيدر النعيمي. مثلا اعلى ممكن زين. تعلم منه بالتنظيم. كل شيء، تنظيم، الطريقة، احترام النجم، طريقة تكريمه، طريقة دخوله، كل شيء، كل شيء. هذه دراسة تدرس. أنت اليوم شلون تحتفي بالمبدع وشلون تنظم مهرجان، لا هي دراسة، مو أي كلام. فاليوم حيدر النعيمي اسم لامع لا يستهان به. ميس، أنا عندي سؤال أخير. ميس قمر توجه رسالة لمن حاول التنكيل بحيدر النعيمي وتقول له. أول شيء إحنا اليوم يجب أن نتكاتف، يجب أن نخلق فن جميل. لا تخلونا نصعد تفاصيل مو حلوة، مو حلوة بحقنا، بحق مجتمعنا. إحنا اليوم مبدعين عراقيين، ندعم أي أحد يحتفي بينا. أني ما أعرف ليش الآخرين ضد الإبداع، ليش الآخرين ضد الجمال. بالعكس، خلونا نتكاتف ونخلق فن حلو وجميل، ونخلق رسالة جميلة مسماة بالسلام والجمال. السلامات قلت لك اياها، الكل يسلم يا عليك. شكراً عمري. جزيلاً ميس. تحياتي ممكن؟ للأهل. الله يسلمك. وأني كلش سعيدة هذا شهادة. بمعرفتي زين بيك. شفتك ست. وشكراً للإطراء شكراً الحلو. لك. الله شكراً. يسلمك.